بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله هو الله، يا الله هو الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله، يا واسع يا الله، يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله، يا مجيد يا الله، يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي، يا غني يا رزاق يا غني يا رزاق، يا عفو يا الله، يا رؤوف يا الله، يا رحيم يا حليم يا عليم يا الله، يا الله هو الله، يا الله هو الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا الله، يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله، يا واسع يا الله، يا حكيم يا الله، يا ودود يا الله، يا مجيد يا الله، يا الله يا صمد يا الله يا صمد، الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد، يا الله يا صمد يا الله يا صمد، يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي، يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت، يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي، يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي، يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، يا الله هو الله، يا الله هو الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا الله، يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله،
يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا باقي يا كافي يا شافي يا هادي يا غني يا رزاق يا غني يا رزاق يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا رحيم يا حليم يا عليم يا الله يا الله هو الله يا الله هو الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا الله يا صمد يا الله يا صمد الله هو الله هو الله هو الله الله الصمد الله الصمد الله الصمد يا الله يا صمد يا الله يا صمد يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا ولي في نعمتي يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك